وقفنا معه للدم للقاضي بيطار، لأنه عم ياخذ قرارات جريئة قوية. القضاء قبل ما كان عم يسترجي ياخذها. بيطار عم يعمل شغله مثل ما لازم، ورح نعمل كل شيء تنخليه يشتغل طول ما عم بياخذ قرارات لإلنا ومعنا وللحياة. اضرب اضرب يا بيطار، اضرب اضرب يا بيطار، نحن معك مهما صار. حصانة حصانة تسقط تسقط حصانة، حصانة حصانة تسقط تسقط حصانة. هدول الناس عندهم تغطيات، عندنا شيء بلبنان اسمه الحصانة، يلي هو عيب اليوم بعد 11 شهر يكون بعده موجود. ما في حصانة فوق دمنا وفشلوا برقبتهم. لهذا المشنوق نحن عارفينك انك بالبيت، معلوماتنا بتأكد هالشيء. انت واحد جبان، انت بتتخبى ورا خيالك. انتوا اذناب السلطة، انتوا الفاسدين، دم اولادنا برقبتك.